واش الحباب، نتمنى تكونوا كاملكم بخير وعلى خير. فيديو جديد ونهار جديد. اش غنديروا اليوم؟ اليوم نديرو تقضيه ديال الدار. غادي نمشيو نتقداو الخوت داكشي اللي غادي نحتاجو في الدار، وغنبارطاجيو معكم الاثمنه، وغنتقداو غنبارطاجيو معكم داكشي اللي تقدينا. ماشي تقضية، شي ولكن تقضيه اللي كبيره. المهم غير داكشي ديال السيمانه. غنديرو تحدي ديال حدود 1000 درهم، ما نفوتوش 1000 درهم في هاد التقضيه هادي، ونحاولوا ناخذوا فيها كاع داكشي اللي غادي يخصنا، ياك؟ Impossible. يعني ماشي مشكل، التحديات زوينة الدراري، التحديات والبنات. كتقول لي، قول الدراري دابا والبنات راه كتفرجوا فيها الدراري. دابا OK، يلا. كنفرجوا. خليكم معنا، فيديو جديد ونشوفوا ال plan كيفاش داير. الفطر هو الاول بعدا ويخل الله. عرفتي باش نفطر الخوت؟ نفطر بالبصله ديال. واش قلتي هاد الجوج هادو؟ انت قلتي هادي فروماج وهادي بولي. ما عجبنيش ال packaging، كاينه ولا ما كايناش؟ Normalement الا كنتي غادي تاكل sur place يعطوك في شي كاينة assiette sur ولا شي حاجه. كاينه sur place، ما ماشي مشكل، هانيه. المهم ناس زوينين وتيتعاملوا زوين، هذا هو l'essentiel. كباب ولا ماشي كباب؟ مولف خصنا لك طربوش الاحمر ونربع الرجلين ونغلط واحد شويه. خدمة اخرى عاوتاني، دبرنا على bricole اخرى. دابا كلينا وشربنا، خصنا دابا نتقداو المسائل اللي خاصنا، ياك وفا؟ نتقداو داكشي اللي خاصنا. ما سمعتكش اش قلتي، قلت لك اه. قلتي اه، هو مزيان ديما يا قسم، قلت لك شحال تقولي اه هكاك، شفتو dressage. الا انا عمري كنقول لك لا. لا لا، ما كتقوليش لي صراحة بالله. لا لا، داكشي غير تفاهم، ما كاين لا dressage لا والو، حاشا باش ندريسيها، هي راه خلوقه ومتربيه من عند والديها. انا كنشكر فيك. دابا الا كنت عناب بصحتي، دابا الا تعنب بصحتي. الله يحفظك ليا. عنو من درجه ثانية، بركة من التعنب. اول حاجة غادي ناخذ دابا، ناخذ sac poubelle. تنبداو حنا باللور، ما كنبداوش ناخذوا عاد باش نكونسوميو، عاد باش نبداو à zéro. شنو بان لك؟ صافي. انا خذ شوف. هذيك. انا الزادي هذه ما فيها حتى هذيك. ريحه، هذه ما فيها حتى ريحه ودايره 25 درهم، مزيانه. شوف هادو شحال دايرين، 35، هو بحال بحال، غير الريحة كتفرق. واحد الحاجة في مرجان ولا كاع في les grandes surfaces، الحاجة اللي كتكون رخيصة ومزيانه ديما كيديروها في التحت ديما ولا في تيديروا الفوق، وكيحطوا لك الوسط داكشي اللي ما داكشي اللي غالي. كيتكونسوماش. والله الا صورتي بالله جاو معاك هادو، صورتي صورتي، قلت لك داكشي غادي مع داكشي. غنشوفوا دابا، شفنا هادو بياسه بياسه مزيانين. غنمشي نشوفوا داك ال pack، نشوفوا شحال داير الثمن. شتي شحال داير الثمن عند هادو هنايا؟ ها؟ 12، 11. 12، 11. داكشي. غنشوفوا ال pack شحال داير، ثلاثة البياسات، ونشوفوا شحال يطلعوا علينا. غادي ما نشوف اقل ثمن. عرفتي شنو بعدا؟ شوفي. الفطور راه داخل في درهم، داخل في ال budget. دايرين 23 درهم. الفطور داخل 23 درهم. في مزيانه. جافيل وجوج هادو. مزيانه هذا. مزيانة. شوف خذ هادو مزيان، 23 درهم بثلاثة مخيره. لا لا، bonne affaire. صراحة شفت هذا كيشكروه دابا، هاد زين هذا ما عمري جربته ولكن حنا كناخذوا اما اريال اما كناخذوا هاد ميو هذا، ولكن هاد الزين قالت لك هي كيشكروه. شحال دايروا؟ رخيص. اه رخيص. مزيان، الله يسخر. 70 درهم. الله يسخر. وراه كبيرة قرعه ماشي. مزيان، الله يسخر، رخيص اخوتي. راه داير شحال؟ ميو داير 88، اريال داير شي 105 باقينا. ومازال راه فيه لا، غير صافي مزيان. 3 يترو، هذا راه فيه اكثر. فيه شحال فيه؟ شحال فيه؟ ولكن صراحة الله، اريال والميو كيعطيو الريحة زوينة في الحوايج. هذا غنجربوه دابا، نجربوا. شوف حنا في ايران تجارب، خذوا انتم، الا كان مزيان راه غنقول لكم راه مزيان في التقضيه الجايه. مازال ما درناش الطوموبيل. مزيان هذا وفاء، ناضي هذا. شوف احمر، لون موحد محايد ليولي. شوف مازال ما درناش الطوموبيل، بعدا نديروا ال guidon، بعدا نكسبوا ال guidon، نكسبوا ال guidon بعدا ويحلى. شوف تفاءلوا خيرا. نشريو بياسه بياسه. بياسه شوية علينا، مالنا؟ اليوم guidon، غدا ثاني. رويضه. بعدا غير شوية بشويه، chambre à air. الصراحة والله هذه عجباتني، وراها لي غير وفا دابا دايرة 35 درهم ومزيانه فيها. الا بديت تمونطي بال PC، مع دابا الدراري راك عارفين الله تحولت للدار الجديده، ما عنديش فين نمونطي، وكانت عنكاش هذاك نمونطي في الدار. Donc هذه bonne idée، هذه bonne idée، نحط عليها ال PC. ورخيصه. تكونيكتا. رخيصة ب 35 درهم. رخيصة ب 35 درهم. اش من couleur ناخذ؟ خذ ال gris ولا الزرق ولا لا لا، هذا. شوف اللي بغاها ب 35 درهم، بعدا نوريهم في كاينه. شفت هاد جوجيه البالز، شتي جهة البالز راه باين في اللافان، في المرجان ديال اللي حدا اكادير باي راه غتلقاوها. والله الا خوتي هذه مزيانه وحق الله، bonne affaire. واخا نتعركشوا دابا ما عندنا الموتور، ولكن هاني انت الزرقاء. لا لا، هذا. انت هذا. هاد اللون هذا زوين. صافي، الله يسخر، الله يسخر. ها هي اولا الكبيره، ماشي اولا هذه. سوليس هذيك راهي سوليس. تحت منا من تحت. ها هي اولا، والله 8 دراهم مزيانه. هاد اولا هذه زوينة حلوه، كتعجبني انا في الطياب ياك؟ ما فيهاش ديك ما الحموضه. فيهاش ديك الحموضه. بصح. غناخذوا 3 pièces، 4 pièces. بركة بركه. ثلاثة البياسات صافي. خذي الزيت، خذي الزيت. هذه. هذه ب 35. اخرى خذ، هذه راه غالية في راسكم، حنا عايشين بحال عايشين في اوروبا. ولا كلشي هذه غالي. مزيانه صافي. ولا كلشي غالي، لاحظتيها؟ كلشي غالي. خصنا زيت العود. زيت العود آه. شوفي ديال بن الحسن ولد ال secteur جارنا، حنا راه نعمه، نعمه. راه الجوره. كانت شحال، كانت وصلت حتى 50 درهم. اي بعدا راه هذه بعدا شتي شكرناه في الاول، ها هو بعدا راه نقص لنا شويه. راه كانت quand même. وصلت حتى 50 quand même. درهم. الصراحة الله، الزيت العود ديال بن الحسن زوينه. هذا خاصنا وفاء، هذا ضروري، هذا خاصني. شنو خدام فيه؟ هذا خاصني ضروري هذا. اش نخبو فيه؟ والله ما يتخبى، مازال ما وصلناش الخوت ال level ديال هذا، مازال ما وصلناش ليه، البريكات مازال ما وصلناش ليه. او اخويا شوف، مستقبلا ان شاء الله اخويا، الا كان ربي مكتب شي رزق راه غادي نشريوك. حاليا راه بسطامو والله مكافيين معاه، ما غاديش ناخذوا كلشي. من طبيعة الحال غادي ناخذوا غير داكشي اللي vraiment محتاجينه حنايا، ماشي vraiment محتاجينه، داكشي اللي عندنا فيه نقص في الدار. مع راه كل شهر كتاخذ، وحوايج بعض المرات كيبقاو عندك. شتي ديك القضية اللي قلت لك، الرخيص كيديروا لتحت، شو صابونه لتحت ب 3 دراهم، شي غير كتبان. ال plan دابا ديال الصابون، شوف لتحت داير 3 دراهم الصابونه. دابا هنا 3 دراهم، الحاجة الرخيصة كيحطوها لك لتحت كما كتشوفوا، الحاجة الغالية طلع الفوق نلقاو 41 درهم. كيلعبوا شو على الفرق؟ l'emballage. شنو الفرق؟ دي بوا. جيبوا لنا نسكافيه. هذيك Gold ياك مزيانه. هذه كتعجبني. صافي Gold مزيانه هذه، واعرة واعرة هذه، واعره. هذه كانت كتجيبها لنا خالتي من فرنسا. ياك؟ كبيره. ولكن واعرة واعره، انا قرعه كتعجبني. كبيره. ايوا هي اللي مبليه بهاد ال Gold هذه. ياك؟ كتعجبني صراحة على ديك الاخرى، ديك القهويه. كاينين هنا هاد les packs هادو، شتيهم؟ كاينين هنا هاد les packs هادو، ولكن 67 درهم و pack كبيره، عندها ت consommer هذا خصك ليه عام. داكشي خفيف ظريف كل، حيتاش تقريبا كتمل لوغو، فهمتي؟ كتشرب واحد القهوه. كطلع لك في راسك. كتطلع لك في راسك، خصك خاصك ت changer. ديما تبقى تبدل. المهم خذ، ناخذ دابا هاد الجبن هذا. عندنا اخر مرة كنا خدينا هذا، تا هو زوين. دابا غادي ناخذ هذا، تا هو راه ميكي فود، تا هو زوين. قلب على الحليب sans lactose معروف ما كتشربش هاد العادي كيضرها، ما والو، ما لقيتوش والو، ما كاينش. صافي خديت ال crème fraîche، غنمشيو دابا نجي ناخذ la dinde، la dinde ولا ال poulet. هذا راه ال filet de poulet مزيان هذا. شحال الثمن؟ 72 درهم، 72 درهم، 72 درهم، 72 درهم. غالي شوية ياك؟ شحال ال grammage؟ لا، 55 درهم، لكن ال grammage شحال؟ ال grammage مازال ما كاملش كيلو، 55 درهم، very expensive. شوف هذا الشيء هذا غناخذو عند، ما ناخذوش من هنايا، غناخذو عند مول الدجاج، فهمتوا؟ كيكون رخيص. راه نقدر نفس وقيله 55 درهم الكيلو. اجي ناخذ هذا نيت. مازال مشيت عبرت كيلو ديال الكفتة مزيانه، كيلو ديال الكفتة وكيلو ديال الصدر ديال ال poulet مخيره. مزيانه. فين هو مزيان؟ ماشي هادو ديال الحليب. فين هما ديال الحليب؟ هما اللي كناخذ انايا. هو السكر اخوتي. شنو مازال خاصنا وفا؟ جوج بركة الدقيق. دقيق. بدلنا المدام الكيكه. يلا خصنا مول، ما عندناش مول. ندوزو من هنا. خصنا مول، نقلبوا على مول هنايا غنلقاو. ناخذو هنا نيت. نلقاو هنايا. شوف صراحة الله، السلعة ديال، يعني اش كيتسماو داكشي ديال الكوزينة ديال المرجان؟ شنو هو؟ داكشي الاواني. الاواني. ما باش تخرج الاواني ديال المرجان، كاين عندهم شي حاجة فيها qualité زوينة والله. كناخذ انا من هنا بزاف دوك الاواني بحال الكيسان شي لعيبات، كتلقى la qualité واخا زيادة الثمن شويه، كتلقى داك الشيء qualité زوينه. OK، الخمارات؟ كاينين عندنا. عندنا الخمارات ياك؟ عندنا الخمارات، عندنا كلشي في الدار. خصنا غير الدقيق. خاص غير دابا والدقيق ديال الحلويات. OK يلا. عرفت داك اللي كانت كتخدم به ماما. عرفتي اخوتي، مرجان عامر ما كتصورش على خاطرك. ماشي بحال شي بلاصة اللي كانت صغيره، بحال مثلا مرجان الصغير. كتلقاه خاوي، ما عمرش بزاف د الناس هنا. حسن. بك مع انا الصيف. نوريك واحد الحاجه، عقلتي على هذا؟ هذا راه الحب، هذا الحب الابدي، هذا ناخذوه. بريسيما. ناخذوه. ما عرفتوش انايا، انا راه ما عمري دقتو. انا واعر هذا، حيدي انا. اي كنشوف. شوف نجربوا واحد، دوري لعندي. وهذا هذا المصور المبتدئ، دوري عندي عند بيت اخوتي، فهمتي؟ قلت لك تقول لي صور، قلت لها كنصور، شاد لي غير انا. هذا غناخذو زوين. انا عقلت على بابا كان كيشربوا مع القهوه، ولكن ما لا، عمري زوين، عرفت زوين، كي زوين. داير. كدير شوية في كنشوف غير الناس القهوه. كيشكروه. واعر. واش هو حلو ولا مسوس؟ هو حلو واعر. فيه السكر. اه، فيه السكر، واخا انا بغيت نحيد السكر ولكن ماشي مشكل، كنشجعوا الكريشه الكريشه، ولكن غنحيدو دابا. لا، quand même نقص نقص. ياك؟ يلا، شنو خصنا دابا؟ دقيق. يلا مشينا الدقيق. هو داك اللي تاخديه. واخد هذا الاتقان، زوين. مزيان. هو اللي كندير ديما في الحلوه. OK، يلا سير. زوين. اش خاصنا مازال؟ خصنا ال moule دابا، ياك؟ ال moule. OK، راسكم واحد القضيه، فاش كنجي انا ووفا هنايا ما كنملش. عرفتي علاش؟ علاش؟ انا déjà دوزت la cuisine، حتى انا كيعجبوني هاد الاواني ديال المطبخ، ياك وفا؟ صراحه. صراحة حتى فاش كنت مع الوالدة ما كنتش كنعذبها. فاش كنجيو هنايا تنجي هي هادي واعرة، هادي زوينه، ما كتلصقش. كنلقى شي شخص اللي نتناقش معاه. والله العظيم. شاري صراحة معاه، الله يعطيني يحفظ الرأي دوز هاد الحياة ديالو. ديالك والا كتنفع. صراحه. دابا لقينا هادو ولكن ما زوينينش، ياك؟ لا، ما اش بان لك؟ ما يدوم. دابا عندنا جوج ديال الاحتماليات، اما ناخذوا شي moule يكون بحال هكا زعما ديال يكون زعما جالوق بحال هكا، ولا ناخذوا ديال الزاج نستافدوا منه انا في نظري الحلوة ديال الزاج. ونستافدوا منه حتى الكراتان ولا شي حاجة بحال هكذا نقادوها. ناخذوا ديال الزاج. انا je pense ناخذ ديال هما الزاج. ديال الزاج، هما شنو؟ هادو مالهم؟ ما هادو ما كي ماشي ديال السخونيه؟ ماشي، لا، ديال السخونيه، ولكن مع الوقت كيولي اللون ديالهم ما كتشوف فيهم واحد القهوي، ما كيبغيش يتحيد، فهمتي؟ احسن من الاحسن تاخذ هادو اللي colorés بحال هكا فيهم اللون. les colorés بحال هادو. اه، ما عرفت، ما دايرينش كاع. ناخذوا دابا هذا، الصراحة هذا ما شفتوش انايا، زوين. بحال الاخر غير زايد عليه. زوين. بهاد لا، الزواقه زوين. في زوين. الجناب. زوين زوين. عرفتي علاش؟ إيه. انا نقول لك علاش. عليك. هذا غادي نديرو فيه غراطان، ياك؟ عليك. نقدر ندير فيه الكيكه ونقدر ندير فيه حتى la tarte. اه، لا، واعر. la pâte ديال واعر. la tarte. واعر. انا ناخذ مازال شي حاجة ولا صافي؟ صافي، واقيلا صافي، سالينا. سالينا تقريبا، داكشي اللي خاصنا راه خدينا دابا. عرفتي الخوت، واحد القضية كتجلع عليا وفا، عندي كنديرها ها كنلقاها ما كايناش، نقلبوا عليها. ها هي. حسن. هي هي. خاصني ديك. تغبري عليا. لا، كنت واقفة غير هنايا. بقيت تما. خاصني ديك ديال الطواليت، ديما فاش كنبغي نغسل OK. الطواليت ما كنلقاش. يلا راه تعلقنا بال record. ياك؟ اه، انا كما قلناش حاجة العيب، ما قلناش اخوتي شي حاجة العيب. عرفتها ديك الشيء ديال الطواليت. شيتا. صراحة خاصني هي كاينه ديك la douchette تش تش، ولكن مزيانه هذيك. لا. فاش كتبغي دير لنا طويج الطواليت كنحتاجوها. OK، ها اللي خاصنا حنا. شكون عقل على هادو اخوتي؟ هادو راه يامات. ventouse. ventouse. زوين زوين صراحه، ناضي، ياك؟ ولكن ما عندناش اش نستعملوه حنايا. انا سير. كيبان ليا فتنا 1000 درهم. ما كنظنش، غنشوفوا شي زار. عرفت الخوت، دابا مع الصيف الناموسيه، داك ال couvre-lit اللي كاين سخون، فهمتوا؟ من les coussins ديالهم ولا لا؟ كنت معاهم les coussins ديالهم، ما يمكنش ما يكونش. les coussins. واحد القضية الخوت، les housses هنا راه بوحدهم، les housses بوحدهم و les zars بوحدهم. Les housses شحال دايرين؟ دايرين 27 درهم. على شحال هذا داير هنا؟ داير 99 على 27، قول 100 و 126 درهم باش دايرين. انا 99 هنا 126 درهم. 126 درهم. لا، راه غير مخده وحده اللي خدينا، جوج ديال les housses. راه غنوليو في 150. لا، ما خدامش هنا. شنو ذاك النهار في كاينين اثمنه. كيتباعوا غير ب كاينين 60 اثمنه. درهم. 60 درهم. 60 هو شوف درهم بلي الحاجة ديال 60 درهم ديما ما كتكونش مزيانه، فهمتي؟ غير هو الحاجة الرخيصة ديما كتكون اما طيب لك عنقاك، اما عرفتي ما ديري. يلاه نمشي ناخذ هذا، راه عند رخصو تخلي نص في راسك. عندك حيد يديك، حيد يديك. انا ناخذ هذا هذاك اللي عجبك. اي، ولكن شوف العبار شحال عندنا حنايا، شوف ها انت راه في هنايا العبار. العبار 90 هنا، متر و90 هو هذاك اللي عندنا حنا تقريبا. ياك؟ عندنا حنا كبر شوية الناموسيه، ولكن لا، باش يجي متيري شوية الخير ناخذ les housses في نفس la couleur، ياك؟ اه، خذ نفس ال couleur. شوف. شوف واش واحد ولا جوج. لا، هما فرقوهم، انا بغيت ندير لك جوج، غير واحد. شوف، اللهم تاخذ حاجة مزيانه بحال هكذا وفاء. عرفتي اش كدير؟ كتشد هي التليفون وكتبقى كتقلب، كتجي تشوف التليفون كتلقاه التليفون زايد تحت، بقيت كنكرف انا. شوف، اللهم ناخذوا هادو رخاص، اللهم ناخذوا هذا الثمن معقول، وكي قلت لكم la qualité ديال هاد البلاصة هادي كتكون la qualité مزيانه، وانا ناخذ داكشي ديال 60 درهم، 70 درهم و mauvaise qualité. اصلا ريشبوند زوينه. ريشبوند واعره، راه شبعناها. اشوف، تبعشوا معنا حتى تكون المشاهدات ديك الساعات، فهمتوا؟ شوف فاش كتغبر عليها فين كتكون، ها كي كتكون. عرفتي واحد ال plan ديال هادو، وقت ما جينا كنخلصوهم، عرفتي شحال ولاو عندنا في الدار؟ شو دابا هادي راه عندنا في الدار باقا جديده، وهكا عندنا في الدار، وقت ما جينا كنشروهم عاوتاني. قلت لها اليوم والله ما ننساها. لا، ولكن انا اللي فكرتك، شكون فكرك؟ المهم ماشي مشكل، ماشي مشكل، خليني نفرح شويه. الله يمسخك. نسربي 11 الناس لداخل كيتسناو شادين الصف، الدنيا عامره، ما نبقاوش معطلين بزاف. OK، الحمد لله. اش بان لكم الخوت؟ شحال نكونوا درنا في التحدي ديالنا ديال 1000 درهم؟ نكونوا زدنا شوية ولا نقصنا؟ اش بان لك وفا؟ انا صراحة وفا ما عارفاش باش انا اللي خلصت. ولكن كنظن نكونوا اكثر. نكونوا اكثر. وانتم اش بان لكم؟ أكثر من 1000 درهم. يلا هبطوا في ال commentaire، شوف هبطوا في ال commentaire وعطوا واحد الرقم نعرفكم واش كتقداو نيت ولا والو. عطوا قولوا لنا في ال commentaire شحال نكونوا درنا تقريبا في التقضيه هذه. احنا وصلنا للدار، كيفاش وصلنا؟ الموتور دار معنا مزيان. المهم هنا كاينه التقضيه ديال داكشي المواد الغذائيه، هنا واحد 90% ديال داكشي المواد التنظيف. OK، نبداو بهنا ولا بهنا؟ نبداو بهادو اللي قلال. نبداو بهادو اللي قلال. باش عرفتهم قلال هادو؟ باينة. كنت معاك. نسيت اش كانت معايا. نبداو بهذا الصحن الطائر ديالك، هذا زوين اخوتي. شحال خدينا هذا؟ 50 درهم. لا، même pas كدا، 40 وقيلا. ياك؟ آه. هذا مزيان الخوت، سيراميك هذا كيتسمى، ياك؟ هذا السيراميك واعر واعر، غناخذ منه مرة اخرى ثانية، ياك؟ الليزار ديالنا هو les housses ديالو هادو تا هما مزيانين، خديناهم، اضطرينا اننا ناخذ هذا اللي مزيان. هذا راه دايرينه هما في الواجهة وداك الشيء العيان مدخلينه للداخل، ياك؟ ولكن هادو هما الاولين ولكن في الغاية. La qualité ديالو مزيانه، يعني bonne idée. هادشي كامل الخوت خصنا نعرفوا الثمن ديالو، نتوما خصكم تعرفوا الثمن قبل ما نوريه لكم. انا دابا عارف الثمن، كنت قلت لكم انا نوصل ل 1000 درهم ما نفوتهاش، ولكن دابا نتوما باقي عندكم تحدي، هبطوا لتحت كومونتيو شحال نكون وصلنا، واش وصلنا فتناها، عطوني التقدير. هاد les sachets هادو ديال les légumes في الثلاجة، كيداروا في les légumes في الثلاجة مزيانين، عندهم ديك السداده وحلله وتقدروا تغسلوا وتعاودوا تخدموا بهم à zéro، ماشي مشكل. فمازال اول حاجة خدينا في التقديه ديالنا هي هادي. Les sacs poubelle حاشاكم. خدينا من الاخر. الصيف الخوت، الصيف راكم عارفين، عاوتاني الصيف الخوت راكم عارفين، ياكي؟ النظافة من الايمان. النظافة من الايمان. هادي déjà خدات وفاء وحده استعملتها دابا. ديال الماء. OK، و هاد ال promo ديال 23. 23. 23 درهم مزيان، مزيانين هادو 23، نحطهم من تحت. نحطوهم. هادي بحال خديتي جوج وواحد فابور. تبارك الله، هذا زوين، هذا فيه quantité. فيه quantité. الا عجبنا، الا والله شوف الخوت هذا الا كان مزيان انا بارطاجي معكم نقول لكم بقاو تاخذوا هذا، حيت الاخرين غاليين عليه شوية. عرفتي ما شفتوش شحال من واحد ها هو كيشكرو. نحطوه لتحت. صافي سالاو هادو. صافي سالينا. هذه ال sachet الاولى خوينا، شوفوا ال sachet الثانية. دانيت المساند الرسمي. غادي حنا كنديروا الاشهار هنايا، ماشي مشكل، دايزه عواشر. حتى من بعد نتحاسبوا، حتى من بعد نتحاسبوا. دانيت عاوتاني. شوف الخوت خدينا واحد اخر، لا ثلاثة اللي كانوا عندنا. خدينا flan. فين هو ال flan؟ ما عرفتش شنو ما خديناش. لا راه خدينا ثلاثة، كانوا ثلاثة. خدينا هذا وهذا ثلاثة. و flan. و flan. صافي، flan ماشي فيه مشكل. 6. ماشي مشكل، يكون بقى في كوزينه تما. بقى فاش خديت منه. طيب ماشي مشكل. المهم هو ال flan الدراري والبنات. ثاني دا الحلاوة، بحالكم انتم حلاوة. نعاودو ناخذ السكر. السكر عاوتاني، واخا راه بدينا كنقصوا من السكر، المهم خديناه. ولكن ضروري في اتاي. البروتينات الدراري ضروري، فدايات. البروتين ضروري. هادو دابا اش كندير ليه انا؟ هادو دابا كنشدهم كنقسمهم، ياك؟ كنديرهم في هاد البلاستيكات هادو. كنديرهم في هاد البلاستيكات هادو، كنقسموهم داكشي اللي غادي نحتاجو في الروبا ديالنا، وتنقسموهم وتنخدمو بهم. دينا 15 يوم، ياك؟ دينا 15 يوم هكا سميتو اللحم وحوت، راه كديك 15 يوم كيديونا هذا، donc parfait. الله يعمرها دار، الله يعمرها دار. اشنو الزيت؟ حسن دخل معاه المعقول الدراري، وعباد الله حسن دخل معاه البقعه، قالوا لا كيقلب على الزيت حتى هو، ويقلب على السكر ويقلب. ايوا واش غنديرو؟ صراحة هادشي كنت كنديرو انا قبل، فاش كنت مع الوالده كنت كنتقد، انا ما عنديش مشكل. تا دابا فاش ولات كتمشي معايا ياكي ما لقاتش مشكل معايا، عارف المسائل كيفاش كلها كيفاش كدار. Sauce tomate، وحسبوا معايا، ضربوا، شوفوا العبار كيفاش غادي يجي. ها هو، ها هو ال flan، ها هو ال flan، ردينا. نقول انا فين هو هذا؟ ضروري، امتى كنحتاجوه؟ كنحتاجوه الوقيته اللي كتكون القضية عيانه وما فيك ما يتحرك، كدير هذا، كدير معاه شي سندويتش خفيف ظريف خير. قالت لك بطاوس. طاوس، بات طاوس، ورقة ديال طاوس، زيت العود، الجيران. الله يا تكونش كترس. Les pâtes ديال المدام. ديال الشكلاط حنا، OK، سكر، التحميس، الله يعمرها دار. Sauce blanche، الله يعمرها دار حتى هي ديال المدام. قولوا لهم على هذا زوين. صراحة les masques هادو زوينين، صراحة qualité prix زوينين. هو هذا ديال ال vitamine C. من الاحسن زعما les masques فهاد la gamme هادي ديال سيول، احسن واحد هو ديال ال vitamine C، انا جربت. ها انتم الفتيات، وليت كندخل معايا انا داكشي ديال الفتيات داكشي. Oui فاش كتمشي للبحر وكديرهم كيحيدوا لك ديك الحروقيه ديال البحر. لا لا، بصح والله العظيم كتجي واقفة بعض المرات كتمشي للبحر، كتجي كديرهم كيبرد الوجه، كتحس بالوجه ديالها كيبرد. انا ما كنديرش داكشي، ولكن انا خصني نديرهم حتى يبرد، حتى عرفتي دابا غادي تكرمص باش ما تشوف حتى شي وحده نجي نبان لهم حتى بحال شي متشري. المهم المسائل هي وصلنا صافي، كملنا، بقى دقيق باش درنا لنا الكيكه. غنشوفوا هذه الكيكه ديال كطلع شحال وصلنا في راسكم. انا راه مازال ما عرفتش شحال باش تقدينا. شحال تقولي؟ انا كنقول فتنا 1000 درهم، حنا كنا دايرين تحدي على 1000 درهم، ولكن نكون دابا 1000 درهم ندخلوا فيها الفطور ولا ما ندخلوش فيها الفطور؟ قلتي داخل فيها الفطور. قلت داخل فيها الفطور، ولكن صافي انا جرور الكرم، ماشي مشكل، ما ندخلوش. حلو الفطور. الفطور شحال باش تبقى معنا؟ تبقى معنا 70 درهم. 70. 70 درهم الخوت، هذوك جوج لعيبات طمطم 70 درهم، ولكن qualité زوينة ماشي مشكل. 70 درهم على ترارارا 1099 درهم، ترارارا راه جبنا تقريبا هي هذه. وتوقعت كثر في راسك. اي واش شتي؟ انا كنت كنقول شي 1300 1400. دابا هذه نقول لك شنو اللي زاد عليا الثمن ديال هذا هما هادو. دابا هادو ما كناش دايرين لهم، ما كناش دخلهم في الحسبان، حنا كنا جايين ناخذوا غير المسائل ديال يعني داكشي نتقداو ناكلو، فهمتوا؟ ولكن فاش فكرنا بالله خاصنا هذا على حساب القضية كتسخن، خدينا هذا، يعني بحال قلت هذا extra، راه كنا مزيان جبنا هذا وتا هذيك الاخرى ديال ال PC. وهذه ديال ال PC 35 درهم، ماشي شي حاجه، هذا اللي تقريبا 150 درهم. المهم الخوات اللي وصل معنا حتى لهاد اللحظة هذه في الفيديو ديالنا وشاف معنا كيفاش تقدينا هاد المشتريات ديال المنزل ديالنا، شكرا لكم بزاف. اللي وصل معنا حتى لهاد اللحظة هذه شكرا ليه بزاف. الحمد لله ما كناش خارجين على ال budget بزاف، يعني 100 ولا 100 درهم تقريبا. 99 درهم. 99 درهم déjà extra ديال هادو، يعني الحساب خرجناه مزيان، يعني ولنا professionnels. اصلا حنا مولفين كنتقداو professionnels، جبنا داكشي اللي خاصنا. شوف نقدروا ناخذوا حوايج اخرين ونقولوا نوصلوا بهم 1000 درهم اكثر من هكذا، ونقدروا نوصلوا ب 1000 درهم، نقدروا نقصوا من هذا مثلا داكشي بحال من هذا داكشي كيكون غير استثنائي، نقدروا نستغناو عليه ونديروا بلاصة حوايج اخرى، ولكن دوك الحوايج الاخرى عندنا حنا في الدار déjà. شكرا لكم بزاف على ال commentaire ديالكم و les partages ديالكم و les likes ديالكم، والناس اللي كيقولوا طولوا الفيديو، حنا حاولنا نطولوا لكم في هذا الفيديو هذا. شكرا بزاف، كنحبوكم كاملين، صافي.